طيب ها اختار سلاح انت اللي اختار، انا ما عندي مفتوح السكه بس ما بتشتغل. يلا كم الذبحات؟ اللي بدك طال عمرك 30. اه والله خلينا نحطها 50، نحطها 60. طيب انا اشوف السلاح اللي بلعب فيه. انا بطبخ كلاس عادي. انا والله يلا يلا ام بي 5 يلا. ادخل اصبر ثواني بالله. اما ما طلعت الديماسكس على ذا يلا والله مضبط كلاس واحد بس الباقي عشوائي ما ادري وشو. انا البي 5 في كلاس لو ضبطته وايمي ضبط اقسم بالله تعقب تفوز. ايش تقول قبل شيء؟ ايش تقول قبل شيء؟ اقول في سلاح لو ايم ضبط تعيد تفوز، ممنوع تنافس حتى. وش السلاح؟ اودن وسكار. سكار العالم ما يكهر. هذا السلاح؟ ليه؟ هذا اودن ما عليك. اوكي خرمت لي، يصير ما عليك. ما هو بتخريب يا ابوي، ما هو والعن تمتل عنك هديها. قطر له سلاح ثاني لوزي ابن الكلب. لا هذا من بعيد ما يمديني. اوكي خلاص من بعيد افهمك. ابو ناصر انبت يا حبيبي اجدول على راسك. ابو ناصر تبغاها كذا يا ابن الكلب. ما تسويها عليك. يلعن ام السلاح قوي. بعيد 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 مره. ايس غالي الشلب. الله يلعنك. قلبي. ابغى فرشك. السلاح يقهر. سافر ورا ذا ما يمديني اشوف. سافر ترى من زمان ما لعبت بصالح. والعن امك ايش ذا الفرد؟ لوزي قصي. وين زابن يا اخو الكلب؟ قاعد ادور عليك من اليوم. خري ولك خري، انا ايمي على تحت، ايمي على رجول. صر امها ما قابلتك. والله حسبت منبطح تحتك جثه. هلا عن امك. استحي لي صمت زابن. يا عشق عشق يا اخوي انت سلاحتك سريعه. هلا عن امك. خرب. هذا ارتو ارتو يعني مو ورا بعض. خرا زابل الزج توني مرسبن يا اخوي.
طلقة ثانية بس طلقة واحدة زيادة اموت. خرا عليك لا تزبن يا زك. خل سلاحي لي يا حيوان. الله انا زبال. والله ما شفتك ولا سمعتك. اه بالله البنت معك والله. اموت قبل لا تدمج. ها اقسم بالله كنت ماشي صح. والله يا اخي على ابوك. ما شفتك بالجي في. خلص سلاح لهذا. اتوقع اذا ما خاب ظني. هذا هو البنك معك يا ابو ناصر، كم حط ذبحات؟ اظن 60. لا تكفى لا تقوله. حرام. العن ام الصدفة. الصدفة اللي خابت. ابغى ابغى اعطيك سنط بس هو ابن الكلب. لابوها لابوها اللي خم قلبي يستاهل. اللي كلامه عسل وعيونه جوبا. لا لا اصبر والله العظيم قاعد افك كتدي قاعد افك. خاب عليك اصبر شوف اذا عندي كلاس اودن. ثواني بالله خليني اشوف كلاس اودن. اجل بيخلص الله يوفقك والله لا اذبحك. خذني يا اخوي لا حمص ولا ضب كثر عن. والله لا اذبحك الدد بيروح. ما فك تحس مش خير الدد بيروح. حبيبي تاكيلي وتقعد عندي وتذبحني وانا اقسم بالله اللي توري جاي والله. والله البنك معك يا ابو ناصر. حسبتك تحت. هل قصدي؟ والله البنك معك خلاص. كيف البنك معي وين؟ كيف البنك معي؟ ها جاو. والله قاعد اموت قبل لا اتدمج. الايم يا انسان ولو اطلقته. اوه. يلعن ابوك. فوزي مسافات بعيدة ما ياكل عيش. حط جوستن صح؟ والله ما شفت حسبك فوق والله. ولا بالسواليف. ابغى هذا تقعدني. خل سكين في خلنا ها. تتعشق والله ما عليك. تعرف تتعشق انت غبي. شوف انت موجود ولا لا. انا ما فقدت الحيوان. الو التقطيع ذا الو. الو والله جاي تقطيع. ثاني شيء ترى ما فقدت. اوكي لا تروح مني يا ابن الكلب.
دمه عسل وعيونه عجوبة لا بوها لا بلي صح قلبي الساهي يلعن ابوك الفال قوي الفال قوي احنا تراقوا منا احنا ما عندي كلاس فال مشكلة بس يلا والله كان نزلتك 1 في 1 بنكلم يا اخ طلق والله يا ايمي قاعد يهج انا والفيكتور طلقات تخلص بسرعة والله يا سلطان نبيك معي قسم بالله اشوفك ناظر يمين فجأة اموت اصبر يا اخوك عطا نطلع السكينة وش النذالة اللي فيك وش شيل النذالة اللي فيك الله يومك الله يلعن ما في والله العظيم ما ابي خذيت ساح من الارض انا بعشك مدري ببدل ايش بسوي صوت مربع اوكي الايم راح فوق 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 هام السحب وانت بالثرى فوق فوق والله قاعد اعطيك الفاير لعن ابوك يا ابن الكلب لعن ابوك هذه جثتي يوم طاحت الله لي يوفقها لعن ابو السواليف يا شيخ والله يلعن ابو السواليف الله قربت عليك ابو والله ما قربت عليك انت قاعد العب فرد قاعد العب ايس فان يلعن امك تكتك هاي ترى لست بحاجه بالعصا والله فرد من بعيد ما ياكل عيش يبغالي تصدق اصبر اصبر خلني اموت خلاص اوكي ذبحتني ذبحتني ما ادري شلون عشان تعرف ان في بنج ملعون والدين شد هذا ركب هذا اللي كلامه عسد وعيونه عجوبه لا بوها لا بوها صح قلبي الساهي والله عاد كانت فيك ما ادري شلون ما لصقت ورني ورني ولك دي ورني ورني وري دي ورني ورني وري تتتارت تتا صالح شد المسه يا صالح تراك فرحان بالبنك والله اني مدد والله اني مدد والله اني مدد ترى ذابحك 10 مرات بغيت اجيب شبر على راسك يا هطف بالعصا يا رجال لا يكثر تكفى انت تبغى طيق دقيقة انا بلعب مع كوزي وانا ما العب فيه بدون ما اضبط فيه ولا القم انا اوري امه كرت الفينش يا اخو الكلب القم القم نسيت نسيت الحين تطلع ذبحه تكل عن من غبنا سويتك لك تطبيق القم على عينك يا فاشل لا كويس طلع الفينش حلو كذا ننسحب فوقها